زوجة المفقود علي نائل حميد، هاي صار 6 اشهر ما نعرف شيء عنه، واني حامل بعد شهر اجيب. هسه المشكلة بانه حتى الطفل ما راح يتسجل لان هو مفقود. المعاملات دا نمشي بيها، كملنا الاجراءات المفقود، بس هم يعني يقولوا لي بانه ما راح تمشي لان هو مو مفقود ولا لكم شهادة وفاة. وهاي صار لهم 6 اشهر معذبينا، خالينا لا حول ولا قوة. على الاقل بس نريد شي نعرف عنهم او شي ندفن جثة نروح نبكي يمها. شنو حالنا احنا؟ نروح للمجمع تحت، خلونا هيك شحن. عرفت يا 6 اشهر حامل راح اشتغل، شنو ذنبنا؟ عارفة هيجي اريد ابني بدون اب، بعدنا حتى سنة ما صايرين زواج. تحكي الطفل عدلي وما يقولون ليش، ما ادري ليش راح تطلع جثث.